بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب، يا مفتح الأبواب، ويا مسبب الأسباب، ويا مسبب الأسباب، ويا مقلب القلوب والأبصار، ويا مقلب القلوب والأبصار، ويا غياث المستغيثين، ويا غياث المستغيثين، ويا دليل المتحيرين، ويا دليل المتحيرين، ويا مفرح المجزونين، ويا مفرح المجزونين، أغثني أغثني أغثني، توكلت عليك يا ربي، توكلت عليك يا ربي، وفوضت إليك أمري، وفوضت إليك أمري، يا ربي يا ربي يا ربي يا الله، يا باسط يا رزاق، يا باسط يا رزاق، يا فتاح يا كريم، يا فتاح يا كريم.